مدينة لارينكونادا أعلى مدينة كاينة فوق كوكب الأرض. تخيلوا معايا كنهضروا على ارتفاع 5100 متر فوق سطح الماء. في حالة قررتي تجي لهاد المدينة خصك ضروري يجي معاك واحد الماسك ديال الأكسجين، لحقاش هاد المدينة فيها النسبة ديال الأكسجين ناقصة بنسبة 50%. بلا ما نهضروا على الضغط والصداع ديال الراس اللي كيعانيو منه السكان تاع هاد المدينة. عاد زيد على الأمن اللي ضعيف، وزيد على الضوء اللي ما كاينش في الشوارع كاملين، وزيد على الزبل اللي منتشر في كل بلاصة، والواد الحار اللي ما كاينش. يعني بزاف ديال المشاكل اللي تقريبا غيخليوك مستحيل تعيش في هاد المدينة. ولكن مع ذلك كاينين الناس اللي عايشين في هذه المدينه، والسبب بكل بساطه هو الذهب. فمن غير الناس اللي عايشين في هذه المدينه اللي حتى هما كيقلبوا على الذهب، كيجيو ناس اخرين من بلدان اخرين وكيصبروا على هذه الظروف هذه باش حتى هما يقلبوا على الذهب. فباش نوصل لكم الفكره، فاش كنا صغار كنا كنجمعوا لافيرا ديال الحديد وديال النحاس، تقريبا نفس البلان كاين في هذه المدينه، غير هادو ما عندهم لا حديد لا نحاس، هادو عندهم الذهب. هادشي اللي كيخلي الناس يجيو من بلدان اخرى ويصبروا على هذه الظروف الكحله اللي كاينه في هذه المدينه. وبالنسبه للسرقه في هذه المدينه طالعه بزاف، كي قلت لكم لحقاش الامن ضعيف. تقريبا كان عندهم شي مركز ديال الشرطه واحد في المدينه كامله، يعني رزقك الا مشى لك ما كاينش اللي يردوا لك. وبالنسبه لصداع الراس اللي كيعانيو منه الناس هنايا، تقريبا لقاو ليه الحل، كيديروا ليه اوراق الكوكا كيطبخوهم في الماء وكيشربوا هذاك الماء. واخا هاد اوراق الكوكا بلدان اخرين كيتعتبروا غير قانونيين لحقاش كيتعتبروا من المخدرات، ولكن في هذه المدينه هذه كيتعتبر قانوني لحقاش كيحل لهم مشكل اولا كيداوي لهم واحد المشكل اللي كيعانيو منه الناس. المهم بنادم صابر معاهم باي طريقه على قبل الفلوس وعلى قبل الذهب اللي كاين هنايا. وعلى ذكر الذهب، هذه المدينه كتسمى بجنه الشيطان. علاش؟ لحقاش كاين شركات غير قانونيه اللي كيجيو وكيحفروا باش يجبدوا الذهب. وهاد الشركات هادو خدامين واحد النظام عجيب واللي هو نظام الكاتشوريو. اشنا هو هذا النظام؟ بكل بساطه كيقبضوا عباد الله اللي ساكنين في هذيك المدينه وكيخدموهم عندهم في الشركه، كيخدموا تقريبا شهر كامل ما كتخلص في حتى شي نهار. هاد الشهر كامل كتخدم لصالح الشركه فابور، ولكن بالمقابل كيعطيوك هما نهار واحد اللي كتخدم فيه لصالحك انت. يعني اي ذهب لقيتي حلال عليك، ما يتحاسبوش معاك عليه. يعني ممكن تخدم شهر كامل ويجي هذاك النهار وما تلقى فيه والو، وهكا غادي يضربك تران في هذاك الشهر. اولا ممكن تخدم شهر كامل ويجي هذاك النهار وتلقى فيه الذهب كثير، وهكا غادي تكون تسفاليتي من المزيان. ولكن بطبيعه الحال بنادم ماشي مكلخ، هما فاش كيكونوا خدامين في هذاك الشهر في صالح الشركه، شي ناس مطورين شويه شنو كيديروا، كيخبيو شي غرامات ديال الذهب باش ملي يجي هذاك النهار اللي غادي يخدموا في صالحهم هما كيجبدوا هذاك الذهب اللي خباوه وكيبينوا على اساس انه لقاوه في هذاك النهار. وهكا كاع النهارات اللي غادي يجيو من بعد كيكونوا ضامنين انهم غادي يلقاو الذهب، حتى لما لقاوش الذهب راه مخبينهم ديجا الذهب. عاد كاين واحد المعلومه اللي غريبه شويه واللي داخله في الثقافه ديال السكان تاع هذه المدينه، واللي هي العيالات ممنوع عليهم انهم يحفروا ولا يقلبوا على الذهب. علاش؟ لحقاش كاين واحد الجبل اللي كيتسمى بالجميله النائمه. هذا الجبل هذا كيقولوا على حسب كي قلت لكم المعتقدات ديالهم، فاش شي مرة كتقيس هذاك الذهب، هذا الجبل هذا بحال قلتي كيغير، لحق سميتو الجميله النائمه، عنده علاقه بشي مرة. مني هاد المرة هذه كتغير كيجيو الزلازل، كيجيو البراكين، وهذا الشيء بطبيعه الحال ماشي في صالح الشركات. فهذا الشيء علاش مانعين منعا كليا على العيالات انهم يقلبوا على الذهب.